بسم الله الرحمن الرحيم. جميعنا يعلم كم هو الوقت، ولو سألتك كم هو الوقت لديك الآن، من المحتمل أن كل شخص لديه إجابة مختلفة بسبب فرق التوقيت بين المناطق واختلاف أنواع الساعات واختلاف دقتها. لكن ما هو الوقت أو الزمن؟ في الحقيقة هو معقد أكثر مما نتخيل. بعض العلماء قال إن الوقت معرف ليجعل الحركة تبدو سهلة، لأنك لا تستطيع وصف الحركة بدون مرجع للوقت، فهو الشيء الذي يعرفه جميع الناس ضمنيا إلى أن تسألهم عنه. نيوتن من أوائل من فكروا بالزمن بشكل علمي، وكان يعتقد أن الزمن يدق بنفس الطريقة على الجميع وفي كل مكان. هذه الفكرة تحطمت في عام 1905 على يد النظرية النسبية الخاصة لأينشتاين، حيث قال إن الزمن ليس ثابتا عبر الكون، بل هو مختلف، فلكل شخص له وقته الخاص، كما أن لكل شخص وزنه الخاص. مثلا تخيل أنك تعيش داخل فوتون أو في داخل ثقب أسود. إن قلبك سيظل ينبض 70 نبضة في الدقيقة الواحدة بحسب ساعتك أنت، ولكنني أراه أنا الذي أراقبك من كوكب الأرض ينبض 70 نبضة مثلا في كل مليون سنة بحسب ساعتي، وكلانا على حق ومصيب تماما في زعمه. لكن لماذا نعيش في كون يسير فيه الزمن في اتجاه معين من الماضي إلى المستقبل؟ المفاجئ في قوانين الفيزياء أنه لا يوجد شيء يقول أن الأحداث يجب أن تحدث في اتجاه واحد، لكن الحال لا ينطبق على المكان، فيمكنني أن أتقدم إلى الأمام وأرجع إلى الخلف، أو أن أذهب إلى بلد ثم أعود مرة أخرى، بينما الزمن يحافظ على اتجاه واحد. فما معنى أن يسير الزمن من الماضي إلى الحاضر؟ ولماذا لا تحدث الأشياء بترتيب زمني معاكس؟ على سبيل المثال، يمكن للبيض أن يتحول بسهولة، لكن ليس العكس، ويمكن للحليب والقهوة أن يمتزجا في كوب واحد، لكنهما لن يعودا للانفصال مجددا. كلنا نعلم ماذا سيحدث عند سقوط زجاجة على الأرض. بطبيعة الحال ستحدث فوضى، ستتناثر قطع الزجاج المكسور، وفكرة أن تعود القطع لتعيد تكوين الزجاجة من جديد تبدو سخيفة، لكن المنطق الفيزيائي يقول أن ذلك ممكن. فكل ما يجب فعله هو عكس سرعات جميع القطع والجزيئات والذرات لتعود الزجاجة لحالتها المبدئية. فإذا كان الأمر في هذه البساطة، فلماذا لا يحدث في الواقع؟ باختصار، هو القانون الثاني للديناميكية الحرارية، الذي ينص على أن الانتروبي في نظام فيزيائي مغلق لا يتناقص أبدا، وهي الفكرة التي يمكن تلخيصها في أن كل شيء في الكون له ميل للانتقال من الانتظام إلى الفوضى. كان نلقي أوراق لعب مرتبة في الهواء، فاحتمال أن تسقط في وضعية مرتبة هي واحد من مليارات أو بلايين الاحتمالات، والنتيجة الحتمية هي فوضى عارمة. ولكن بما أن قوانين الفيزياء لا تفرق بين الماضي والمستقبل، فالإنتروبية يجب أن تزيد باتجاه المستقبل والماضي أيضا. لكن هل رأيت كتاب يجمع أوراقه بنفسه، أو بيضة تعود إلى حالتها قبل الكسر؟ إذن هل تتناقض قوانين الفيزياء مع حياتنا؟ حسنا، عندما تضرب كرة بيسبول فإن قوانين الفيزياء تستطيع أن تتنبأ أين ستسقط وسرعة سقوطها، ولكن تحتاج أيضا إلى معرفة الظروف الابتدائية عند ضرب الكرة، مثل حالة الطقس وحالة المضرب وغيرها. لهذا ربما يجب علينا معرفة الظروف الابتدائية للكون لنستطيع تفسير سير الزمن في اتجاه واحد. بالعودة إلى البيج بانج أو الانفجار العظيم، فهو في حالة عالية جدا من الانتظام، وقد يكون الحدث الأكثر انتظاما في الكون. ولكن لماذا كان الانتظام عالي جدا؟ أو لماذا كانت الانتروبية منخفضة جدا؟ لا نعلم. لكن هناك بعض مشاكل في هذه الفكرة، إذ تشير بعض الدلائل الرصدية أنه وبعد الانفجار العظيم مباشرة البيج بانج كانت البيئة الموجودة عبارة عن فوضى عارمة جدا، ثم تغلبت الجاذبية على هذه الفوضى وجعلت الكون أكثر ترتيبا مما كان عليه. في النهاية، أفضل ما يمكننا فهمه هو أن الانفجار العظيم هو من أنشأ سهم الزمن ووجهه نحو المستقبل. نحن لا نعرف ما إذا كان الانفجار العظيم هو الأصل الأقصى للزمن، أو ما إذا كان هناك زمن قبل ذلك. إذن ما هو الوقت؟ لماذا يسير الوقت إلى الأمام؟ إلى الآن لا نعرف الإجابة الحقيقية، لكن يجب أن نعلم أن الطبيعة حولنا
أكثر غرابة مما نتصور.